السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غادي نشوفو نخدمو لي زامورتيسمون او دوطاسيون، يعني غادي نشوفو كيفاش نحسبو لا دوطاسيون في هاد الفيديو هادي ان شاء الله، في هاد الدرس هذا. وغادي نشوفو عليه كيفاش نديرو الكونطابيليزاسيون ديالهم. دونك غادي نحاولو نديرو واحد ديفينيسيون، ونحاولو نديرو واحد جوج لي زيكزيرسيس، واحد كيفاش كنحسبو لي دوطاسيون وواحد كيفاش كنكونطابيليزيوهم. ان شاء الله غادي نبداو على بركة الله. عندنا كوم ديفينيسيون قالك l'amortissement c'est l'amoindrissement et la baisse de la valeur d'un bien. On parle d'une baisse certaine. يعني ان l'amortissement هو واحد شحال كتنقص لي واحد البيان، يعني واحد لاكتيف. مثلا واحد الماتيريال ترونسبور غادي نشريه بمليون، يعني كل عام بشحال غينقص لي؟ غادي ينقص مثلا بواحد لانويتي ديال اولا بواحد دوطاسيون ديال مثلا 40,000. دونك على 5 سنين غادي يكون ولا كيساوي زيرو، يعني الفي ان ا ديالو كتساوي صفر. دونك بلا ما ندخلو دابا نيشان في المصطلحات، على اساس انه اول درس غادي نبداو ايطاب بار ايطاب. دونك عندي لامورتيسمون هي العكس ديال البروفيزيون. البروفيزيون سي اون بيس انسيغتان، يعني علاش؟ irréversible هي لامورتيسمون، ريفيرسيبل هي البروفيزيون. يعني البروفيزيون ممكن ندير شي بروفيزيون نخاف يوقع واحد ديبريسياسيون، واحد لامواندغيسمون ديال لا فالور ديال البيان، ولكن نقدر نوصل داك الوقت ما توقعش كاع هذيك لامواندغيسمون ولا ديك لاباس. اما لامورتيسمون هو الماتيريال اللي كيوقع له ايفيكتيفمون كيوقع له لاباس، يعني ينقص بطريقه سيغتان، يعني غادي يجي واحد الوقت غادي نلقى ما كيسوى حتى ريال. دونك اول حاجه غادي نحاول نشوف شنو هي الخاصيه باش كنخدموا لا دوطاسيون. دونك لا دوطاسيون وغالبا نتوما بالنسبه لهذا العام غتكون لا دوطاسيون ديال عام 2019 هي لا فالور دونطري فلوطون اون بورسونتاج فوا ان على 12. دونك شنو هي في او؟ هي لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين، يعني داك في واحد لا دات كنشريه بواحد لا فالور كي اكي، يعني واحد لا فالور اكيز اللي هي مثلا مليون، كنشري بمليون، كنشري ب500 الف درهم مثلا الثمن باش شريته. لوطو اون بورسونتاج هو لوطو دامورتيسمون اللي كنطبق عليه القاعده ديال انه الا كانت عندي لا دوري كنحسب لوطو ساهل، كندير 100 على دي. عندي لا دوري دامورتيسمون هي داك الوقت فوقاش غادي يبدا اللي غادي يخدم لي فيه الماتيريال، من نهار تشرا حتى نهار غادي يوقف، كتولي الفي ان ا ديالو كتساوي زيرو. دونك حتى لا دوطاسيون كيف كنا تي يمكن نجي بديل هنا وندير تي هنا كيستيون ماتيماتيك، يعني عندنا دي كتساوي 100 على تي. دونك ان اللي عندي هنا هي لو نومبر دو موا الون دو لا دات داكيزيسيون جوسكو لا دات دانفونتير. ما حد دابا مازال ما دخلنا لا سيسيون ديال الماتيريال ولا لا سيسيون ديال واحد لاكتيف ولا ديال واحد البيان، يمكننا نقولوا بان لا دوطاسيون غادي نحسبوها من لا دات ديال فاش تشرى الماتيريال حتى لا دات الاخريه ديال يد العام، يعني هي لو 31 12 لا فان ديكزيرسيس. دونك اللي بغيت نقول هو ان الدوطاسيون الان ديالها سا كونسيرن موا، يعني كتكون موان دو 12 موا، يعني ما كتفوتش العام، عكس اللي غنشوفو في الحصص الجايه اللي هي الكوميل دامورتيسمون اللي يمكن له يفوت عام لانها بلوزيور دوطاسيون، سي لا سوم دي بلوزيور دوطاسيون. دونك ندوزو ان شاء الله للتمرين اللي كيقول لك le 1-1-2019, on a une acquisition d'un camion avec 1 million de dirhams. La durée d'amortissement est de 5 ans. يعني شرينا واحد الكاميون باش بشحال؟ بمليون، والديري دامورتيسمون ديالو 5 سنين. كالكولي لا دوطاسيون aux amortissements، يعني لا دوطاسيون au 31 12 19. دونك كي غادي ندير نكالكولي هاد الدوطاسيون هادي، دونك غادي نجي وغادي نقول شنو هي العلاقه باش كنخدم لي دوطاسيون. هي قلنا الدوطاسيون كتساوي لنا الفي او في لو طو اون بورسونتاج فوا ان سور 12. دونك الا رجعت للمعلومات ديالي غادي نلقى بان الفي او هي 1 مليون، وإلا رجعت للوطو ما عنديش، ولكن عندي لا ديغي دامورتيسمون اللي هي 5 دي
يعني لو طو يمكن لي نجبدو بكل سهولة ندير 100 سور دي. دونك شكون هي 100 على شحال قلنا 5 ولا عطيت كلشي للكالكول. 100 على 5 هي 20%. دونك غنضرب في 20% ونقسم هنا على 12 ونعاين ونحسب شنو هي ان. شنو قلنا ان هي لا دوغي الون منين من لا دات داكيزيسيون جوسكا لانفونتير. دونك لا دات داكيزيسيون ديالنا هنا هي لو 1 19، اي ان تشرا في لو 1 في النهار الاولي ديال ليكزيرسيس، يعني شهر واحد كله محسوب. وسير نتا كتحسب في الشهوره حتى الشهر الاخري ديال لانفونتير اللي هو 31 12 2019. يعني كيف كتشوف 12 الموا، يعني غيبدا من 1 حتى ل 12، يعني ان غتساوي 12 الموا. دونك الى عطينا هادشي للكالكول غادي تجيك 1 مليون multiplié par 20% تعطيك، لأن أنا 12 على 12 هي واحد، تعطينا 200,000. دونك 200,000 دي اش هو لو مونطون ديال لا دوتاسيون اللي خصني اللي غادي ينقص لي به لاكتيف في العام 2019. دونك ندوزو مباشرة لي زوبيراسيون اللي كونسيرن لوبيراسيون جوج. قالك او 31 12 2019 une entreprise vous donne les informations suivantes. يعني في le 1/2/19 acquisition d'une machine avec 400,000 dirhams و durée d'amortissement هي 10 سنين. هنا مزيان نعرفو حتى لي زيتمون شحال كتكون durée d'amortissement ديالهم، كتكون 10 ans. دونك السؤال هو calculer dotation aux amortissements au 31 12 2019. دونك نبداو باول كا وهي الكا ديال الماشين. اش كنقولوا لها؟ كا دي زيتمون. لي ماشين كيدخلوا لنا في لي زيتمون انستالاسيون تكنيك ماتيريال يوتياج. دونك باش تطلع لنا في الرصد القاعده عندي لا دوتاسيون كتساوي الفالور ديال لونطري فوا تي اون بورسونتاج فوا ان سور 12. دونك شكون هي الفالور دونطري؟ عندي هي 400,000. لوطو قلنا هو 100 sur 2 la durée d'amortissement اللي هي 10 ans. دونك 100 sur 10 إذن 10 10%. تا لوطو دابا هنا 10%. ان هي الون دو لا دات داكيزيسيون اللي هي 15/7. دونك شهر 7 داخل 15 نص شهر 7، يعني شهر 7 داخل وانت طالع حتى لشهر 12. دونك من شهر 7 حتى لشهر 12 عندي 6 موا، يعني كتساوي 6 موا. غندير 6 sur 12. دونك اون فوا غادي ندير 400,000 غنضربها في 10% ونضربها في 6 ونقسمها على 12 تعطيني 20,000. دونك هذه هي لا دوتاسيون اللي غادي نقتطعو او لا دوتاسيون اللي غينقص لي بها الماشين اللي هي لي زيتمو. نمشيو للوكا ديال من ديال ان اورديناتور. ان اورديناتور يعني ماتيريال انفورماتيك. دونك العفو هنا قلنا في الماشين لي زيتمو، وفي الحاله ديال زيتمو كان عندي من لو 1 شهر جوج، يعني ما كانش عندي لو 1 2، يعني من لو 1 2 يعني غادي نبدا من شهر جوج حتى ل 12، يعني كاين 11 الموا ماشي 6 موا. تغلطت لي مع لورديناتور. دونك غادي نقولوا 11 موا وغنعاودو الحساب اللي هو 400,000 نضرب في 10% نضرب في 11، داكشي اللي عطاه لي غنقسمو على 12. غادي تجيني شحال تقريبا 36,666. دونك 36,666.67 دي اش. المهم ما كيهمش شحال ان، كيهم غير نفهمو، ما فهمش غلطنا، ولكن
لو نومبر دو موا خصو يكون هو هذاك صحيح. دونك في الماتيريال انفورماتيك غادي نلقاو بان الفالور دونطري هي سميتو لا دوتاسيون هي الفالور دونطري فوا تي فوا 100 فوا تي بورسون فوا ان سور 12. نشوفو عاوتاني تي شكون هي، يعني كنلقاو بان عندنا 4 ans لا دوغي دامورتيسمون، دونك غتجي 100 sur 4 غتجي 25%. نمشيو نشوفو ان غادي نلقاوها الون دو 15 7 يعني شهر 7 داخل وانت طالع حتى ل 12، دونك 6 موا من 7 حتى ل 12 عندك ان ايكال 6 موا. دونك نحاول نطبق، عندي تشرا ب 300 ألف درهم، نضربو في لوطو د 25% ونزيد نضرب في 6 على 12. دونك نعطي الكالكول كلشي 300 ألف مضروبة 25% مضروبة في 6 نقسم كلشي على 12، دونك غتجيني 37,500 درهم المونطون ديال لا دوطاسيون باش غادي نقص لي ماتيريال انفورماتيك. نمشيو للكا الثالثه والاخريه في هذا ليكزيرسيس اللي هي اكيزيسيون دو موبيليي. هذه موبيليي اي ماتيريال دو بيرو. دونك الموبيليي افيك 500,000 درهم 8 ans في لا ديغي دامورتيسمون. دونك تشرا في لو 31 18. اللي بغي القلب هنايا شنو هو 31 8 عندنا 18 هاد 31 8 هو انه الاخر شهر 8. الحاجه اللي كتجي في الاخر اكزاكت 31 ما كيكونش داخل الشهر، لان في الشراء ماشي في البيع. في الشراء شريته في لو 31 8 يعني في الشركه ما غيدار الخدمه عندها حتى الغدا اللي هو لو 1 9، وبالتالي لو 1 9 هي اللي كتسجل. دونك 8 ما داخلش، 9 كاين، وشهر 10 وشهر 11 و 12. دونك ان عندي هي من 9 ل 12 يعني ان 4 موا. بالنسبه للتي عندي 100 sur 8 ans يعني سطيني بالكالكول 12 ونص بورسون. يعني الا درت الدوطاسيون ولا نسميها هذه الكا ضمن الكا ديال الموبيليي، الدوطاسيون هي الفالور دونطري فوا تي بورسون فوا ان سور 12. الفالور دونطري عندي هي 500,000 و تي لقيتها هي لو طو دامورتيسمون هو 12.5%، وعندي الديوري اللي هي ان 4 موا سور 12. ما عمرني كنحسب الدوطاسيون اكثر من عام. الدوطاسيون كتحسب ليا في اطار داك العام، هو العام د لافونتير ديالي. بالنسبه لنا هذا العام هو عام 2019. دونك نحاولوا نخدموا. دونك عندنا 500,000 في الكالكول. المره الجايه الكالكول غنبداو نقطعوا ونعطيو النتيجه نيشان باش ما نضيعوش الوقت في الفيديو، لان الكالكول كدير لك الشغل كله. مضروبه في 4 عطينا حتى نقسموها على 1200 عفوا 500,000 12.5 فوا 4 العدد نقسمو على 1200. دونك النتيجة هي 20,833.33 بالتقريب. هنايا تانية راه كان بالتقريب. دونك دي اش هو شحال كتنقص كل عام الدوطاسيون ديال هاد الماتيريال. دونك هكا كنكونو سالينا ليكزيرسيس الاول. فاصل ونواصل مع ليكزيرسيس ديال الكونطابيليزاسيون ديال هاد لي دوطاسيون. دونك نشوفو التمرين. عندنا exercice 2 le 1.1.19 acquisition d'un camion avec 650,000 dirhams. La durée de vie هي 5 ans. دونك في السؤال هاد ثلاثه دي زوبيراسيون غنكالكولي ونكونطابيليزي لي دوطاسيون. دونك انا غنكالكولي لي دوطاسيون كاملين وندير لهم
كونطابيليزاسيون وحده. دونك نبداو على بركة الله. دونك الدوطاسيون اللي في الكا ديال من ان كاميون نقولو كا ماتيريال دو ترونسبور، غادي نخدم لاكيزيسيون دان كاميون. يعني فوقاش جاتنا شنو هي الدوطاسيون ديالو، هو الفالور دونطري كيف قلنا فوا لو طون بورسونتاج فوا ان سور 12. دونك الفالور دونطري ديالو هو 650,000 درهم. تي ديالو قلنا هي 100 sur 5 ans تعطينا 20%، ونكتبها هنا 20%. الان ديالو هي الون دو لا دات ديال لاكيزيسيون جوسكا 31/12/19 اللي هي، ولكن هنا اش كنشوف كنلقى بان عندي لو 1/1/19 يعني داخل شهر واحد كامل، يعني ان غتمشي من واحد جوسكا شهر 12، يعني ان ان كتساوي 12 الموا كامله. دونك هي 12 على 12. دونك بقى لي نحسب بالكالكول 650,000 نضربها في 20%، 12 على 12 هي واحد، دونك كتعطيني 130,000. اونكادري او نسطر على الريزولتا ديالي. ندوزو لوبيراسيون الثانيه وهي الكا ديالاش اون ماشين ايتمو كا ديزيتمو. لو 1/7 يعني شهر 7 كامل داخل. اكيزيسيون دي ماشين افيك 1,200,000 يعني 10 ans في لا دوطاسيون في لا ديغي دامورتيسمون. دونك الدوطاسيون ديالنا هنا عاود الفالور دونطري غنبداو نعاودو هادشي تيطلع في الراس فوا ان على 12. دونك الفالور دونطري عندي هي 1,200,000 تي عاود غنحسبو 100 sur 10 يعطيني 10%، كتبها هنا. ان الون ديال شهر 7 كامل حتى لشهر 12 يعني 6 موا بالنسبة لان، دونك هي 6 موا على 12. نعطي لك كلشي للكالكول 1,200,000 فوا 10% فوا 6 sur 12، دونك 60,000 كنقتطعوا له، او كيف كنقولوا لا دوطاسيون يعني لا بيس كتحدد لنا في 60,000 درهم اشاك اني اشاك اكزيرسيس. دونك ندوزو للكا ديال الموبيليي. غادي نلقاو بان عندنا لو انديس يعني شهر 10 كامل حتى لشهر 12. لو انديس ديال اكيزيسيون ديال واحد الموبيليي افيك 300,000 لا ديغي دامورتيسمون 8 ans، يعني دوطاسيون غتساوي لنا في او فوا تي بورسون فوا ان سور 12. قلنا الفي او 300,000 لو طو 100 sur 8 يعني 12.5. يعني ديما كيعطيوهم نفس القياسات، هي ما جاوكش نفس القياسات عند كل حاجه، بحال دابا الموبيلي ما جاتك 12.5 عرف راسك بلا راك خاطئ. دونك 12.5% مضروبه في ان الون ديال شهر 10 حتى لشهر 11 حتى لشهر 12، يعني كاين شهر 10 وشهر 11 وشهر 12، يعني 3 موا. وبالتالي 3 sur 12. دونك الكالكول تحسب كلشي 300 فوا 12,5 فوا 3 اسمها 1200 تعطيني 9,375. دونك دابا شنو بقى لي ندوز لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون كيفاش يمكن لي نكونطابيليزي؟
هكا كنكونطابيليزي. يعني هنا كندير لو 31 12 12 19 هو العام ديالي 31 12 12. هنا كنحط لي كونط نيميرو دو الكونط، وهنا كنحط لي بيلي دو الكونط، وهنا كندير لي مونطون. دونك شنو خصني ندير اول حاجه فاش كنبغي نكونطابيليزي؟ فاش غنبغي نكونطابيليزي غنشوف شنو عندي ماتيريال دو ترونسبور، عندي اتمو، وعندي موبيلي. هادو كلهم داخلين فياش في الكونط ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك اول حاجه كندير كنكريديتي هاد لامورتيسمون بعدا ديال هادي. يعني كندير امورتيسمون في الكريدي ديال باش الماتيريال دو ترونسبور. شحال لقيتو كيساوي؟ فين لقيتو كيساوي 130 ألف درهم. غنكريديتيها 130 ألف درهم. 130 ألف. دونك منين كيساوي 130 شنو هو الكونت اللي كنعطي لهذا؟ هو كندير 28 ديال لامورتيسمون، وكنعطي نزيد 34 ديال الماتيريال دو ترونسبور. يعني 34 متعلقه بماتيريال دو ترونسبور، 28 متعلقه بلامورتيسمون بالكونت امورتيسمون. دونك غنهبط من تحتو غندير امورتيسمون ديال اش؟ ديال لي زيتمو تاني واحد حسبتو هنا في لامورتيسمون كنفرقهم. دونك شنو عطاني؟ شحال عطاني؟ 60000. الكونت ديالو شكون هو؟ قلنا 28 ديال لامورتيسمون، ولكن 33 سا كونسير لي زيتمو. دونك غنهبط وندير امورتيسمون عاود ضمن ديال الموبيلي د بيرو، وغادي نعطي المونطون ديالو اللي جاني هو 9375، ونعطي الكونت ديالو 28 35. دونك كاين اللي غادي يبغي هنا في الديبي، كاين اللي غادي يبغي يدير الديا ديال دوطاسيون او ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون ديال كل واحد بوحدو. ولكن في لي زيكزامان مفضل انهم مادام انهم كيدخلوا في كونط واحد اللي هو الكونط ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل نديرو ديا، يعني دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون ديالاش دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وندير المجموع ديال هذا المونطون. ولا يمكن لي ندير ديا دي زيموبيليزاسيون دي ماتيريال دو ترونسبور نعطيها 130، ندير ديا ديال عاود لامورتيسمون ديال ليتمو وندير لها 60، وهنا ماشي هكذا. دونك ولكن هكا كيستحسن انا نصوبو هكا. دونك فاش كنقولوا ان المونطون خصني نجمع هاد المجموع هذا ونحطوه هنا. دونك غندير بوز باش نجمع هاد المجموع. دونك المونطون هو 19 يعني 199 375. الكونت ديالو هو كندير 619 يعني 61 93. دونك هكا كنكون درت لا كونطابيليزاسيون ديال لي دوطاسيون ابري كالكول. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نعرفوا لي زيتاب الجايين ديالنا، نخدموا القواعد الجايه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتمنى تكون وصلت الفائده وفهمتيو شي شويه. راه الاول ساهل، وان شاء الله واخا داكشي يبدا يقصح ولكن غادي نديطايوه مزيان. شكرا والى اللقاء مع فيديو اخر.